آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد لا سيما على فعل صاحب النبوة سيد كهول الجنة خليفة الرسول سيدنا أبي بكر الصديق بن أبي قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الفارق بين الحق والباطل أشدهم في أمر الله أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن خطر المصطفى كامل الحياة والإيمان أمير المؤمنين ذي النورين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أعلام المسلمين أسد الله الغالب قدر المصطفى أمير المؤمنين سيدنا